بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة الفلاح اليوم، أهلا بكم. معاكم الأستاذ الدكتور رضا الشحات، معهد بحوث الأراضي والمياه والبيئة، مركز البحوث الزراعية اللي تابع لوزارة الزراعة. بفضل الله تعالى 40 سنة في خدمة الأزول. احنا هنقول حاجة كده يعني بفضل الله تعالى كبداية. المزارع اللي انتوا شفتوها على الفيديوهات اللي نزلت، ان احنا بفضل ربنا سبحانه وتعالى قدرنا نأسس مزرعة في دولة الامارات في ابو ظبي في حتة اسمها الباهية، مزرعة 100، علشان اللي عايز اللي هو موجود هناك يقدر حتة مكان كده اسمه المنار 416. المزرعة ديت عملنا فيها الأزولة، وزي ما حضراتكم شفتوا قبل كده كانت الفترة قليلة جدا ان احنا عملنا فيها الصوبة الكبيرة دي في خلال اقل من شهر. ادانا انتاج، ابتدينا نوسع. لما ابتدينا نوسع بقى عايزين نخش في عملية التصنيع. بنشوف حاليا دلوقتي ان شاء رب العالمين ازاي انا بكون المكونات بتاعت الخلطة بتاعتي. الأزولة زي ما قلنا قبل كده بفضل الله تعالى بجمعها من قبلها بيوم او قبلها ب 12 ساعة، بحيث ان هي نسبة رطوبة تقل فيها. بأضيف اللي عندي، إذا كان عندي اللي هو السرسة اللي هي بتاعت كسر الحبوب. كل الحاجات دي على حسب المنطقة اللي موجودة اللي انت بتعمل فيها العلف، ايه المتاح فيه. يعني السرسة دي مصانع الحبوب بيطلع منها حاجات اللي هي اللي بنسميها كناسة المصنع. دي بيبقى فيها نسبة عالية جدا من الكربوهيدرات، ودي طبعا لازمة عشان الطاقة بتاعت الحيوان، بجانب ان الازولة فيها كمية من الكربوهيدرات وفيها سكريات، بحيث ان هي بتديني طاقة عالية جدا للحيوان او الطائر. بحط 50% ازولة، 20% على حسب الكلام اللي بقوله ده، على حسب انا هغذي بايه وهغذي لايه. معايا 20% اللي هو كسر الحبوب او الدشيش عموما، اللي هي الكسر الذره والكلام ده كله، يبقى انا عندي 70%. من 5 ل 10% اللي هي التبن الناعم، عشان انا اغذي بيه حيوان مش اغذي بيه طيور، يبقى انا عندي 80%. ال 20% التانيين بحط عندي رده من 5 ل 7% رده، يبقى دي 97%. ال 3% التانيين بعمل بيهم ايه؟ احط 2% بودره بلاط، واحط 1% ملح اللي هو ملح الطعام ده. زي ما حضراتكم شايفين كده الكومه جاهزه للتقليب. ببدا دلوقتي لو انا ما عنديش الميكسر او المقلب اللي هو الاوتوماتيك ده، بفضل الله تعالى ان شاء رب العالمين لما نعمل المصنع هيبقى كل الحاجات ديت اوتوماتيك، انما احنا في المساحات الصغيره لسه بنكون الكلام ده كله. شفنا الكومه وهي موجوده، والحاجات دي موجوده عندنا في الفيديو اللي احنا شايفينه حاليا دلوقتي. هنخش للجزء اللي بعده هنقلبها، فاحنا بنقلبها يدوي. اللي انتوا شايفينه ده الغامق ده اللي واخد البن الداكن ده الخلطه بتاعتي بعد التقليب. طب هعمل بيها ايه؟ حاجه من الاثنين. لو انا في قلب المزرعه اللي هاكل بيها، اخد الخلطه دي واحطها قدام الحيوان على طول. طب لو انا هنقل، النقل والتعبئه صعب شويه، فانا بجيب المكنه اللي هنشوفها دلوقتي في الجزء الاخير بتاع الفيديو، واحط المكونات دي كلها واشغلها. المكنه دي عامله زي انتم عارفين مطحنه اللحمه اللي بتطلع لحمه مفرومه، عامله زي كده بالظبط، بتطلع لي حاجات زي الصوابع الصغيره قوي كده. العقل دي انا بتحكم في سمكها وطولها على حسب الحيوان اللي هياكل. فانا بحط الحاجه ديت، الخلطه اللي احنا خلطناها ديت، في قلب البق بتاع المكنه. الكلام ده كله احنا بنعمله على البارد مش السخن. السخن بيكسر لي بعض الفيتامينات وبعض الانزيمات. المكون ده كله اللي احنا شايفينه دوت، انا في الحاله ديت بستغنى، ما بستخدمش ادويه بيطريه. الفيتامينز موجوده معظم الفيتامينات موجوده في قلب الخلطه دي، وبالتالي انا لما بعمله على البارد كل ده ما بيروحش منه. لكن انا لو هعمل فيه مكن بيطلع الكلام ده كله على السخن. يعني ايه على السخن؟ يعني درجه الحراره جوه المقلب دوت عشان تطلع لي اصبعيات بتوصل ل 60 70 درجه مئويه او اكتر شويه، علشان تعمل لي ايه زي ما تقول عجينه، وبعد كده تطلع وتجفف. لا، احنا على طول زي ما انتم شايفين كده المكن بيتحط فيها الخلطه وتطلع من الناحيه الثانيه بفضل الله تعالى الاصبعيات او اللي هي العقل الصغيره ديت، حجمها
انا بتحكم فيه على حسب ما انا هاكل فراخ، هاكل بط، هاكل اغنام، هاكل لا مؤاخذه اللي هي البقر والجاموس او الجمال، على حسب. والخلطات، الخلطات كل حيوان ليه خلطه معينه، مش اللي احنا بنقوله ده الجنرال او العام اللي هو تقدر تقول الاغنام اللي بتاكله، وبرده جزء من الجاموس والبقر والحاجات دي كلها. لكن في حكايه الجمال ليها اسلوب تاني، لان الجمال هناك في الدول العربيه عموما ليها قيمه عاليه جدا اكتر من الاغنام والبقر، وبالتالي احيانا احنا هنعمل بفضل الله تعالى قريب جدا هنزل لكم الفيديو اللي احنا بنعمل فيه العليقه بتاعه الجمال اللي هي داخله في السبق او الخيول. الخيول بتتغذى برضه على الوجبه دي بفضل ربنا سبحانه وتعالى، ثم بمجهوداتكم، ثم فعلا بجد والله انا ما بتكلم كده. الاستاذنا الفاضل الدكتور اسامه بيبذل مجهود عالي جدا عشان نطلع لكم الفيديوهات ديت وتوصل لكم في صوره نقيه وفي صوره سهله ان احنا نقدر نتعامل معاها. اي اسئله، اي استفسار قبل ما نعمل اي حاجه ابعت وقول لي، هنقول لك تعمل ايه بفضل ربنا سبحانه وتعالى. لكن دي مرحله انا بعتبرها مرحله اوليه لصناعه بدائل الاعلاف. ان شاء رب العالمين لما نعمل بفضل الله تعالى ان شاء الله هنحاول نعمل مصنع وندخل بقى ازاي تعمل العلفه بتاعتك وتخزن او ان انت بتبيع اول باول. انا يعني بفضل الله تعالى يعني بشكر ربنا سبحانه وتعالى الاول ان هو حطني في الموقف دوت، على اساس ان العلم دوت اللي ربنا مديهولنا بنحاول بقدر الامكان نوصله ليكم. انا تقريبا بفضل الله قدرنا نغطي يمكن 99.9 من موضوعات الأزولة على الفيديوهات بتاعت قناة الفلاح اليوم. لو انت نزلت على اليوتيوب وكتبت كده قناة الفلاح اليوم او كتبت الأزولة او كتبت رضا الشحات هتجيلك كل الفيديوهات بفضل الله تعالى. نتمنى لكم التوفيق بفضل ربنا سبحانه وتعالى، ونتمنى الرخاء لبلدنا المزدهر دائما ابدا بفضل الله تعالى. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.